يا وقعة الطف كم عين بكن درفت، وكم إلى الدين من ركن بكن هارا. تزلزلت فيك أرض الله وانسكبت، عين السماء دما والعرش قيد، ما فيك يقضون آل المصطفى عطشا، والماء طام فليت الماء قد غارا. ويصبح الصيب شلوا فيك تصهر، شمس الهجير على الرمضاء إصهارا. تذري الرياح عليه ثم تلبسه ثوبا من الترب غدوانا وإبكارا. وحوله آله صرعا كأنهم جزر الأضاحي عليها الترب قد ثارا. لله من فتيتين شدوا مآزرهم على القتال، وكأس الموت قد دارا. جادوا بأنفسهم في حب سيدهم، وقد رأوا لبثهم من بعده عارا. رهن الفيافي لا ترى لهم إلا السوافي، ووحش البر زوارا. إذا كانت الوحوش تزور الحسين وأصحاب الحسين، فكيف بعشاق الحسين؟ يا أقبرا يا أقبرا بعراس الطف هجت لنا حزنا، يؤجج في أحشائنا نارا. زرت أرضك إلا هيجت شجنا يا كربلاء، ومدمعا فاض من عيني مدرارا. كل الفخار نلتين ابويا، كل الفخار نلتين يا كربلاء من حظك، كل الفخار
أرض المدينة روضة وبغداد فيها روضة ولا بلد نزلوها إلا وفيها روضة وانتي عليهم فيستي بالجثة تعود ان شاء الله وانتي عليهم فيستي بجسم تضامن طوبى إليك من تربى يا الساطعة بعد مرة طوبى إليك من يوم القيامة الجنة مكتوبه الزو ابدا فلا يتحاسب من يندفن الاكرام للي تعفرت في تربتك خدين لكن وبكل فريضة روح للحاير الشيعة من مشهدك تطلع وتقصد للشري زور القمر الأزهار أبو جفوف القطيع شيا رايتكم معز الهاشمي